سلامات أني هابلي كورات فتوات تخطاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود ناز ساعات زحرنا يوم حصرتن اوانون زلنا مزيناتات حيزنا لكم مزينا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلماك عندنا تواتم نباهم كنبل أبي بي بي سي هارد توك قريبو أب وان كوينات تقرأي زقبرو كبيرنك على محتى التقادلم نعدا كاربلو صنحة أي تقيتها جوردن حزخع أب الجزيرة قريبو زقبرو على محتى كبير زيتب حال وردت تشكيمو زرزر حبريتا كهلونا يوم بخالي حبريتا أب كل الأمحرة زيتفصم أزيو زسك حقابن بزرزر نابخم كنعربينا أمرار حارة مريت كم زنبر زنقرالو شويت بيتو تفاتيحهم أبز قداي توسخ زرزر حبريتا كهلونا يوم حبيركم ناسنحو لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار كيز زنقو ببزر لخمو سنة صانحي تكبرلنا أبي كل الأمحرة حدا أبال فانون حدا سيفيل أزيو بزسك حكملكم بفاس إيدو انت قرص الزرقي مثلي أبي محبرو ميديا ملقاقو سيبو نبوزحات أقوطيو اتي أبي مثل تري وزلخم والكسب أبال منغستي إيتوبيا خوين يسرح لهم باند أيو أنصار قالسنا يسرح لهم نزبلو والكسب بفيديو اندا قرصه نخالي حبرات سب ممهرك خوان بزبل يمان إيد اتو الكسب أزيو بزسك حكملكم بفاس انت قرص الزرقي مثل تلقيقو بوزحات حزينون أسم بدون يركب اتو الكسب أب تحت قيد كم زعتو اندا تقلص الزركب انت خوان قال عكالات جن نازم قسقاس زب معزب كالي كبير شرحي زحزل مخانو اندات قسو يركبو بفلاي منغستي كل الامحرة قدمي حيدة سامونات آبز زرقحو حابريتا منغستي نزقربو ناي سلام تصوعي تقتلوم عبالات فانو ايدوم هيوان بزبلاو زرقحو حابريتا تلوم معانتي ازيو بزسكا حكمالكو ايد سب فاس انت قرط الزر اول كاسب نمنغستي ايتوبيا ايدو كم زحابة زملاقت حابريتا تزرقحو نيرو بزي بمفقاس بركز زبولو تنتنت بوليتيكا منغستي ايتوبيا انصار فانو هزب نخل عالتليمو زقبرو كبير زتفخال شرح كخون كم زخال بمتقاسم منغستي ايتوبيا اندخصصو يركبو باتبالا باتقن اتستفت امقبن زيوزس كحكح زحزنن چكان زتملون بمخوانو بوزحات اندوغزو يركبو ننوح زبال اوانات تأثيرو صنح شويت بيتو تفاتيحو اب مسرتا حرام ريس زل على اجام كم زلو زنقرالو شويت بيتو كم زتفتحه تقليصو اب مسرتا حرام ريس زل على اجام كم زنبرو زنقرالو شويت بيتو صنيحو سلطان بزفتر قويكي ناب بيت مأسرتي كورد كم زقاليو زتقلص عبيت معسرت خوينون ابز جبرو قال محتت فتنا قتل تخايدو كم زنبرون كتقس ترايلم يخون بره نعوار حزا اكل ابيت حيت قيد خوينو صنحه شويت بيتم تمالي 15 حدر كل تشحن 10 شمانتن عامه مرت باقصاصر قز كم زتفتحيو زتقلص فتوتين صلاتين نتي زنبر كنكونات اب قمت بمئتو نزغبركم لي ويقع نزحلفكم ملأختين يمسجن كبلون اب علاوي فيسبوك قصم ملاشو عميتلهم نبر بريزيدنت كيزياوي من محدار تقرينا مخارق قدام منستر of قدام مبر أفريقيا زخون آيتا جيتاتشو رده مسأل جزر زنبرو صانحيت قدام منستر دكتور أبي أحمد جونوسايدر مسموخان تتحيزون استل على اللحط زملس المنقدين أزرار بخوين يركم آيتا جيتاتشو رده أبز قدام تابله كم صعب نبخم كنقبلهم غازيتين الجزر أبي أحمد جونوسايدر الكاتا من دوز بالحط زعرب اللون تخون نزحتو آيتا جيتاتشو رده أب تقري بزح جبنات تفاصيمم يميلوم شلاليلو كحلف يفتن وعزازي نبره غازيتኛ الجزيرة جن حتو اطنخيرو بمقصال ابي احمد جونوسايدر دينيرو زبل حتو اطنكرابيلوم كالاي غزي قصل اب تግራይ ብዙሓት ተዋስእት እዮም ነይሮም ክብል ኣይተ ጌታቸው ረዳ ዳግም ነዛሕቶ ሕሽሽሉ ክሓልፍ ይምክር እቲ ዋዛ ዘይነበረ ጋዜጠኛ ግን ነዛሕቶ ሸለሊሉ ክሓልፍ አይደለን አብይ አህመድ ጆኖሳይደር ይኮትብል ነርካ ኣብ እዋን ኩናት ትግራይ ክብል
ዳግም ሕቱ ኣስጥማቢሉ ይቕጽል ኣብ ትግራይ ጆኖሳይድ ተፈጺሙ እዩ ብምባል ኣይተ ጌታቸው ረዳ ነታ ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ስም ተታሒዛ ዝተልዓለ ጆኖሳይድ ሕዚ እውን ሽፍንፍን ኣቢሉ ክሓልፋ ይሞክር ንኹናት መንዲ መሪሕዎ ዝብል ሕቶ እቲ ጋዜጠኛ እንትስዕብ ጋዜጠኛ በቀሊሉ ከም ዘይፋትሖ ዝተረድአ ዝመስል ኣይተ ጌታቸው ረዳ እቲ ኩናት ድማ ብአብይ አሕመድ ተመሪሑ ክብል كأمن يمكرم مو أبتو خوينات جونوسايد كم تفصم اندامن كان نت خوينات دما قدما منستر دكتور أبي أحمد كم زمرحو انداغلس كم أبي أحمد جونوسايد مفصامون زي مفصامون نمملاس انتاي كبدكا كبل تغازيطنا حتو كافتنا قدم حزز نبره استمابيلو قصل أب تግራይ كل عينات غبن يتفصمو አንጻር ደቅ አንስትዮ ተፈጸመ ገበንን ምጽናት ዓሊትን አሎ ከብል አይተጌታቸው ረዳ ንዝቀረበል ሕቶ ምላሽን ተህበ አቲ ጋዜጠኛ ግን ፈጽሞ ገዘከህቦ አይደለን እስኮ ተረዲዩንዮም እሞ አብይ አሕመድ ጆኖሳይድ ፈጽሙ ዲዩም አይፈጸመን ይዝብለካ ዘለኹ ከብልውን ናይተጌታቸው ረዳ ነትዝ ገብሮ ዝነበረ መብርሂ ከቋርጽን ነታሕቶ ወይ ኸዓ አይኾነን ዝብል ምላሽ ንኸቦ አጥንከራቢሉ ይቀጽል ጌታቸው መውጽን ዝሳዕነለ ሕቶ ንኸምልጥ ናብ ዝርዝር እንተ ዜና አቱ ዝብል ምላሽ ከህብን ትፍትን አብይ አሕመድ ጆኖሳይድ ፈጽሙ ዲ ዝብል ካልእ ሕቶ ይስዕብ ቤት ፍርድ ቀሪቡ ንነፍሱ ክከላኸል ክፈቅደሉ ይከብል አይተጌታቸው ረዳ ዘገርም መልስ ሒዙ ቀልቀል ብምባል ንሕቶ ጆኖሳይድ ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ከሐልፍ ሓድሽ መንገድ ክመርጽ ይርአ እቲ ጋዜጠኛ ነዛ ምላሽ መሰምዐ ፍሽኽታይ መሪጹም ንሕጊ ጠበቃ ስለዝኾንኩም እዚ መንገድ ዝክጥቀም ንቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ ክፈቅድ ይከብልውን አይተጌታቸው ረዳ መልእኽቱ ይቀጽል ጠበቃ ዲኻ ይከብልውን እቲ ጋዜጠኛ ሕቶ ይቀጽል እሞ አብይ አሕመድ ጆኖሳይደር ዲ ትብል ሕቶ ዳግም መልክዓ ቀይራ ስጠሚላ ትመጽም ጌታቸው እዛ በቀሊሉ ክትፋትሖ ዘይኸኣለት ቃል ተደጋጊማ መምጻ ርእሱ ዝሕመመቶ ትመስል ይኹን በርነዛ ሕቶ ሕዝውን ምስ አብይኮ ናይ ቀረባ ይዕሩኺና ክብል ከምልጥ እንትፍትን ይርአ ናይ ቀረባ መሓዙት ክብል እቲ ጋዜጠኛ ሕቶ ይቀጽል ዋላ ቅድመ እቲ ኩናት እውን መሓዙቲና ነርና ክብል አይተጌታቸው ረዳ አዝራራ ብስተብሓለ መልእኽቲ ክሕልፍ ተራእዩ ቲያብ ኩናት ትግራይ ጆኖሳይደር እንዳበልካ ተጽውዕ ዝነበርካ ውልቀ ሰብ ዲም መሓዛኻ ነይሩ ክብል እቲ ጋዜጠኛ ሕቶ ይቀርብ ክነትና ሕዚ ዝተፈጥረ ይኹንን ዝጸንሐ እዩ ክብል አይተጌታቸው ረዳ ብብዙሓት ኣግራማት ዝፈጠረ ምላሽ ክህብ ተራእዩ